أرض مترامية جرداء واسعة قاحلة جذباء. بالأمس كانت تنبض بالحياة فأحالها الجدب مقفرة خلاء. انطوت جبالها على جرح دفين وأخفت بين تناياها ألما وحنين. فمن يا ترى يضمد الجرح ومن يا ترى يسكت الأنين. هذا الفضاء الشاسع اللامتناهي لفنا بألف سؤال عن المنطقة، تاريخها، حضارتها، وما آل منها إلى الزوال. هكذا بدأنا رحلتنا نحو عالم مغلف بالغموض، آملين أن نجد الحقيقة الضائعة بين هذه الجبال العالية وتلك الصخور الرمادية. كسائر الأنحاء المغربية تعاقبت على منطقة الجنوب عدة حضارات تركت بصماتها واضحة بهذا المكان. فقد استوقفتنا رسوم صخرية قديمة تجسد حيوانات من بينها غزالة، وحيد القرن، وفيل، لنتأكد أن هذه المنطقة رغم اللجوم المخيم عليها قد شهدت زمنا مزدهرا حيث كان الماء والمرعى متوفرا. لقد كانت هذه النقوش خير كتاب لتسجيل صفحة مشرقة من تاريخ منطقة الجنوب الأقصى. بالجنوب المغربي وعلى بعد 43 كيلومترا من شمال غرب مدينة طاطا تقع قرية تجموت يعقوب، إحدى قبائل سوس الأقصى. تابعنا المسير عبر هذه الطريق الشاقة الوعرة، حيث تعكس الشمس أشعتها لتضفي على المكان جمالا ساحرا مغلفا بصمت رهيب زاده روعة وبهاء. غيمة من الأسئلة حاصرتنا استفزت فضولنا ودعتنا لنفتح سجل تجموت الذي يجتمع فيه الخيال بالواقع والغامض بالواضح. وبينما نحن نهلل للخالق إبداعه هذا، تراءى لنا شبح من بعيد يفتح ذراعيه. إنه قرية تجموت. تضاربت الآراء واختلفت حول تسمية تجموت، بين قائل إنها من الكمتة، وهو لون أسود تخالطه حمرة كلون تربة هذه المنطقة، وهذا ما يؤكده الفقيه أحمد بن محمد التدرارتي الأزمازي، وبين قائل إنها من تقموت أي البويبة، لأنها كانت معبرا رئيسا وممرا أساسيا إلى الصحراء. عرفت هذه المنطقة هجرات كثيرة ومتتالية، لعل اليهودية أهمها، لأن آثارها انعكست على أهل المنطقة في جميع الميادين الاقتصادية منها والفكرية، حيث تكونت لديهم مجموعة من الروايات المشتركة في لفظها ومعناها. نأخذ على سبيل المثال رواية النبي دانيال. تحكي الرواية أن هذه الأرض أجدبت يوما، فلم يجد السكان بدا من استشارة كبيرهم للخروج من هذا المأزق، فأشار عليهم بإحضار تابوت النبي دانيال من العراق، لما يشاع عنه من قدرة على إنزال المطر،
وذلك مقابل رهائن من كل العشائر المكونة للقبيلة، وهي نصر، آسا وسمنات. وبعد إحضار التابوت اختلفوا حول مكان دفنه، فلجأوا مرة أخرى إلى التحكيم الذي حدد مكان الدفن في مهد الوادي، نقطة التقاء هذه العشائر. جاء المطر لكنه كان طوفانيا، جرف اليابس والأخضر، فلم يبقى للقبر أثر. تضيف الرواية أن نورا مشعا تراءى لهم، فأعادوا بناء قبر يبلغ طوله 7 أمتار ونصف، وما زال كما نراه مجاورا لهذا المسجد المخصص للصلاة وحفظ القرآن الكريم. بالرغم من قساوة الطقس، فتجموت تكتنز بجوفها كمية مائية مهمة. تستفيد المنطقة من خزانين كبيرين لسقي حقولها المزروعة. زيادة على ذلك، عيون تنبع من هنا وهناك. هذه الصور المأخوذة تحت الماء تبرز بجلاء قوة اندفاعه. فوارات مائية تنبع من الأعماق لتتحرر وتنطلق نحو الأراضي الظمآنة، ترويها وتبعث فيها الحياة. الأحسن هو المسؤول المكلف بتوزيع المياه على السكان حسب جدول محدد مضبوط، بحيث يستفيد الكل حسب القسط الواجب. يبلغ الأحسن من العمر 75 سنة، ولا زال يعمل لأن أبناؤه فارقوه، منهم من قضى نحبه ومنهم من هاجر إلى المدينة بحثا عن حياة أفضل. تنزغ ولا نويا أي تزمز ولا نويا أي تغيرا تاي تقرار تاي تجنزا الضغط ودورت ولا فايت تريد تدورت ولا في 12 يوم تجلس 24 الصيف 12. هذا الفضاء الواسع هو الملاذ الوحيد للحسن، حيث اعتاد أن يقضي معظم وقته منذ نعومة أظافره. يا سنة تلزم كله قشيتها تبع قيسة فقير كيف قيس 40 عام وقال سير من نوامان راه فريكرات نسنديف تيرين في كاست ينزل في الكران غدات نفس الكران في كاست إلى عمر فات. إن طرق قياس الماء كثيرة ومتنوعة ترجع إلى مئات السنين، لكن الأكثر استعمالا بتجموت هي تنست، وهي عبارة عن إناء نحاسي صغير مثقوب القعر يوضع في سطل مملوء بالماء، وكلما غطست تحسب وحده. طريقة أخرى بسيطة وعملية، هذه القصبة التي تقيس مستوى الماء بعد كل دورة سقي.
بنود كل الاتفاقيات المتعلقة بالسقي مدونة على مر السنين ومحفوظة بعناية عند كل عائلة. إرث، تنازل، كراء، رهن، كل شيء مدون على رقائق وألواح خشبية. هذه الأراضي الفلاحية تستقي حياتها من الينابيع التي سخرها الله لها لتبعث فيها الحياة. أشجار النخيل التي تتحمل الحرارة تساهم في تلطيف الجو وتوفير الظل. هذه الضيعات المتناثرة هنا وهناك هي مصدر عيش سكان تجموت ومكان عملهم الأوحد. تخضع المنطقة لمناخ صحراوي، الشيء الذي جعل السكان يعتمدون بالأساس على زراعة الأشجار التي تتحمل هذه القساوة كاللوز والزيتون والرمان والنخيل. بالإضافة إلى ذلك هناك زراعة سقوية تتفيأ ظلال هذه الأشجار وتستمد منها الصبر من أجل الاستمرار. رجال ونساء الكل يصارع من أجل البقاء، من أجل تطويع هذه الأرض لجعلها موردا كافيا لرزقهم. السوق هي الملتقى الأسبوعي الذي يقصده سكان معظم الدواوير المجاورة مشيا على الأقدام أو ممتطين دوابهم لحمل السلع. كانت هذه السوق تعكس وجه المنطقة الحقيقي، فكل المنتوجات المحلية كانت حاضرة: خضر، أدوات حديدية، وأواني نحاسية. حرفيون وصناع تقليديون يسوقون بضائعهم في هذا الملتقى التجاري، والآن كل شيء تقلص وبدأ النسيان يخيم على هذه السوق. انكمش كل شيء وانطوى على نفسه وبدت الوحشة ظاهرة على المكان. تستمر جولتنا ونحن نمتع أبصارنا بلون الجبال التي تشربت أشعة الشمس فاكتست حلة كوميتية خلابة. عدنا إلى القرية لاستكشاف مكان يقدره الكل ويحترمه، إنه أجادير.
إن أهمية أكادير تكمن في كونه الحصن الحصين للحفاظ على كل نفائس القبيلة، بناؤه شامخ عال كأنه قلعة ضخمة. مبنى من الطين والقش بنوافذ عالية وأبراج تضاهي شكل القصبات القديمة. تضمن هذه المؤسسة للتاغموتيين الحفاظ على كل ما يستوجب أن يصان كالعقود والشواهد والمجوهرات وكذا الحبوب الكنز الثمين. البركة الحمد لله بالبركة. ما يجرينا أشقى سوى هاد لكن أشقى نوكل بعدها. لهذه المؤسسة قوانين وأعراف خاصة يجب على كل المستفيدين الالتزام بها. يقوم بتنفيذ قوانين أكادير حارس حاضر بعين المكان لمراقبة سير العمل به. إنه المسؤول عن فتح وإغلاق أبواب المخزن وعمليات الإيداع والتحصيل. وفي حالة خرق أحد بنود القانون أو التعرض للسرقة تشكل لجنة من شيوخ القبيلة للنظر في القضية وتحديد الغرامة المستحقة على الجاني. ليس أكادير معلمة ثقافية فحسب، بل هو بمثابة مؤسسة بنكية لعبت منذ أقدم العصور دورا مزدوجا اجتماعيا واقتصاديا. أكادير ياكي كوين التاريخ أرجيش تخزن بنطومزين إيقاين السنغال الزيت أين دار سنيلان أين إلا أرتيج كوين إيقادر لماناس القرن إلا مين أرشك من الناس كربي شكمن شيحونا لقنا دخرات داسيني ميك العول سيتاروان سنا دقرن إلا مين أرتي داسين. قبل أن نغادر أكادير استوقفنا هذا الباب الضخم الذي لا يمكن للناظر إلا أن يشيد بصانعيه. إنه بحق تحفة فاخرة ومعلمة نادرة. إن ما زاد إعجابنا به تلك الدقة في اختيار الأحجام والأشكال وترصيص المسامير والألواح وتطويع الحديد والخشب وربما الفضة والنحاس ومزاوجتهما لتعطي أبهى صور التشكيل وأرقى أنواعه. بطريقة فنية واقتصادية، طين، حجارة، جذوع نخل وقش، استطاع البناء التاغموتي إرساء دعائم هذه الحصون لتبقى شامخة تسجل بمداد الفخر والاعتزاز تاريخ هذه الإبداعات. إذا كانت بعض هذه المخازن ما زالت تقوم بمهمتها حتى الآن، فكيف يتسنى لنا الحفاظ عليها حتى لا تعبث بها يد الزمان وتتلفها الرياح؟ غادي جرين يعني يخلع عريبنا غشاد فوق نمدن قامان تولو لين الحيلتي ما تكاني غي ولا غي حتى ياري خلو. وجود الزيتون بالمنطقة يستلزم وجود معاصر لاستخراج الزيت. أردنا مراقبة صاحب المعصرة فاقتربنا أكثر لنجده منهمكا في عمله. إنه يكدس الزيتون بعد شقه في قفف مصنوعة من الدوم.
يضع العامل الواحدة فوق الأخرى ثم يثقلها بحجر كبير دون أي خطأ أو تقصير. يعاود العملية دون كلل أو ملل، ويدير المعصر بشكل حلزوني ليعطي قطرات من الزيت في لون الذهب الخالص. تحت أشعة الشمس الساطعة أسرعنا الخطى لنطلع على صفحة أخرى من تاريخ تجموت. قطعنا على هذا الصانع خلوته، فاستقبلنا بوجه باش رغم قساوة الحاجة. إنه يصنع خنجرا تقليديا رمز الشجاعة والفروسية. لكم ساهم هذا الصانع في إثراء الموروث الحضاري لهذه المنطقة، واليوم وهو في 70 من عمره لا زال يعشق العمل ويهواه. لكن لمن سيمرر الرهان كي لا تفنى الحرفة قبل الأوان؟ لقد اعتدت على بداية عملي في 8 صباحا، وعند الظاهرة أتوقف للاستراحة وأستأنف العمل في 3. قبل اليوم كنت أشتغل على كل المعادن كالفضة والنحاس وغيرهما لأصنع الحلية من دماليج وخواتم، بالإضافة إلى كل اللوازم الأخرى. واليوم لا شيء غير السكون، لا أحد يسأل أو يطلب شيئا. قد يستمر الحال لعدة شهور، عندها لا أجد مفرا من السفر إلى مدينة مراكش لتسويق بضاعتي. لكن البازارات كلها سواء، أصحابها يبحثون عن الجيد بأرخص الأثمان التي لا تكفي إلا لشراء بعض المواد واللوازم التي أحتاجها، وأعود أدراجي إلى القرية خاوية الوفاض. أبنائي اختاروا حياة المدينة وأنشأوا عائلاتهم هناك كباقي شباب القرية. إن شهرة تجموت بصناعة الجواهر الفضية والحلي تعدت حدود المنطقة لتصل بالخصوص إلى مراكش، حيث سميت إحدى قيصاريات الذهب بالتجموتيين. لكن وللأسف بدأت هذه الصناعة في التراجع إلى أن صارت شبه منعدمة، فالحرفيون الشيوخ الغيورون على الحرفة لن يستطيعوا إتمام المسار دون مساعدة الشباب. قلت مرجع حسن وفلا من جبراز وكان يشبه هكا يعدل تثبيت في الصحن من لهنا نشوان فولكين نقال نغيمي كادون وسرس شكلاش نغاكات شكلاش نغاكات عدو كان عدني. هذه الفتاة تستعد للرقص. إنها تحاول أن تبدو بكامل زينتها. إنها تشارك في رسم هذه اللوحة الفلكلورية الرائعة. إنها رقصة أحواش. الفتيات واقفات متعاضدات يمثلن مزيجا من الأعراق والأجناس، كلهن في تجموت يد واحدة.
على دقات الطبول استكملنا جولتنا في تجموت، وصدى أصوات النساء يردد في آذاننا: من يا ترى يعيد للزمان رونقه لتعود ذاكرة تجموت إلى الحياة.